جاسم مبتعد عني هالايام، ما اعرف ليش. اسويلك عمل محبة وطاعة. مو احنا سوينا له عمل محبة وشهر ووقف. سهلة، عندي الحل. راح انطيك سم اخليه مثل الخاتم بصبعك. عزل عزاني، ولك تريدين تموتين زوجي؟ لا بابا، تنطيه السم الصبح ويا الريوق، ومن يرجع للبيت تنطيه العلاج. وشنو الفائدة؟ راح تظهر أعراض السم بعد كم ساعة، وراح يصير عنده صداع وغثيان. اي، وبعدين؟ وبعدين من يرجع للبيت تنطيه العلاج، وراح تختفي أعراض السم ويرتاح، وبهاي الحالة راح يحس البيت مصدر راحة ويزداد تعلقه بيك ويصير مثل الخاتم بصبعك. حبيبتي، تدرين صاير ما ارتاح غير يمك.